مي منه، انا كل يوم نزلته منه. الكل يشارك بعملية الإزالة. حتى البايسكل كان مطفى منه. رسول تعال نفتح من هناك. لا لا هو. كابتن باركان ضايج، ابد ما اليوم ما لعبت اللعبة. كلها من ورا اللعبة بتلقى. يا كابتن باركان ما مضوجته الاجواء، مضوجي ذولا جاي يلعبون من ورا وتكسرون ويأثرون علينا. اكثر واحد مجيد يوميا ويا فريق طاقين صوره وناشريها. قلنا ما طار فتحه نخليه. والله كابتن انا لا ادري ولا رحت اشتغلت يم ناس قالوا لي والله جاي مجيد يلعب ويانا. شو وقت قال البارحة وانت دازلنا رسايل قاعد لا تلعب وياي فريق. شو اسوي دزيت لك اياها.